منتديات جزل التماثيل الأدبية. جزل التماثيل الأدبية. يا محمد الناس كل الراضي بسنعه، والناس منطوقها يكشف لك البابها، والطيب يا راعي العادات من منبعه، والطيبة طيبها من طيب جلابها، لا يشحنك هرج ناس نزورها تجمعه، ناس تغطي سمول النقص بكذابها، وقصى مداها حكي من سمعة القرقعة، ضاعت علوم على الضيعة تسموابها، شكت الأسهوم بانفسها وفالمامة، تنكرت وانكرت واستنكرت مابها، تنفخ بزيف الحسايا جنوبها فسه، تحسب تلافيقها بتكبر حسابها، ومبان وقت اللزوم وطاحت الأقنعة، ما افتكت يدينها يا محمد أرقابها، يا عجل ما عشرهم تقصر عن الأربعة، وشواهد الوقت تكفي من تهجابها، هلاي من فرخة تبذاك بدادة، وفي النايبة منظمة ما هو في روابها، ما فيهم اللي ملام العايبة يرده، عز العزاون على النمة تعزوابها، ومبان ضرب اندمات الحرد ما يمنعه، الله يخلي لها روس تجرابها، تفداك ناس ظلم حظوظها مولعه، يكشف حسدها بوايه طولة أصحابها، وعقب يد اللي مدايح صاحبه تجزعه، واللي تقفى بغطى النور غيابها، واللي كلام الحقايق لا ذكر يوجعه، علته لأصبح بها في جوفها مسابها، وشق العلل أكبر من الرقع يمرقعه، ومن ضحك من بلوة المبلين يبلابها، الله قصر حبلها يا صاحبي وجبعه، عن طايلات الفعول اللي ما رابها، ومن مبتدا نقصها اللي كم لها تجرعه، نار الحسد في حشاها زاد لهابها، تضحك لين العرب وتبودها مولعه، عقارب سمها تلويبها ذنابها، وزيف المناظر هنا الراس ما تخدعه، ولا ضعوف العقل تدوي ويغدابها، ما دام من طق طبله قالوا إنا معه، الله يقبل عزاها ويجبر مصابها، ولا منه درج ردي الرابعة ظله، مالي ولا البندق اللي تسور بجرابها، من ضاع يشرح على اللي بالخبر ضيع، ولا المشاريح لا يفتح لنا بابها، من انتوى معتلانا وهم به وطمعه، تحقح علينا نتف لحيته واشنابها، وإن حدانا بجمع داه ما يقنعه، ألا قبل لا تعشاه يتغدابها، ونملى ضلوعه بحرقة غيظه ونشبعه، والحر تعمة عدوه ما يوصابها، كم صعب راسا بضرب ايماننا نطوعه، طواع صفرا سابر حبر ركابها، وهرجتها ما يحط الحر من مرفعه، وما للعلوم الجزايل كود كسابها، واللي يبي يغط شمس القايله بصبعه، لا كبر اللقمة همسا ما تهنابها، وطويق صفق الحبايب ما بعد زعزعه، واهل الخنا ما سترها الله بثيابها، والمجد ما هو بلغز من بغاهر معه، المجد للي يدروب المجد يشقابها، يا محمد الموسى ابو حدين عن مقطعه، نكرم الحن شاماعنه وشنابها.